أجمل فنانات بالسينما المصرية: زبيدة ثروت طبعا، هند رستم، ليلى علوي، نادية لطفي، شريهان، ريهام نصر، ليلى فوزي، نسرين، هالة فؤاد، نورة وأختها بوسي أكيد، ميرفت أمين، نجلاء فتحي، مي عز الدين، شمس البارودي، سهير رمزي، شويكار، نيلي، ليلى طاهر، مديحة كامل، فايزة كمال، مريم فخر الدين، إيمان الدوخي، فاتن حمامة، شادية، سعاد حسني، مصطفى أبو السعود، ومديحة يسري. ولو نسيت حد يا ريت تشاركونا في الطلب. أجمل فنانات لبنانيات: نانسي عجرم طبعا، وهيفاء وهبي، جورجينا رزق، نوال الزغبي، نيكول سابا، مايا دياب، نجوى كرم، مريم فارس، سيرين عبد النور، داليدا خليل، سوزان تميم الله يرحمها، دينا حايك، كارول سماحة، سميرة توفيق، مادلين طبر. وياريت لو نسيت حد يا ريت تفكرونا بيه في التعليقات. أجمل فنانات مغربيات، واختاروا الأجمل والأشهر: دي ابتسام تسقط، دي فرح الفاسي، إيمان ألباني، دنيا بطمة، خولة بن عمران، إيمان شاكر، جيهان كيداري، حنان الخضر، سحر الصديقي، سلمى صلاح الدين، سميرة سعيد، صفاء حبركو، مريم بكوش، مريم حسين، ميساء مغربي، شابة نبيلة، أمل العنبري، سلمى السيري. طبعا في كتير أنا ما ذكرتهمش، لو مش موجودين اكتبولي في التعليقات. وشكرا.